محشومين في جزء من الشعب، طبعا احترامي وتقديري لهم سواء على مستوى شيوخ او نساء او رجال او شباب واعيين، طبعا هذول بمنأى عن الشتيمه. مين هذول؟ مين؟ حزب الله المفلس هذا اللي قبله حركه امل وقبله مدري مين و50 حزب و50 داهيه. كل هذا الطعن في الامه العربيه من اجل تفتيتها ونهب ثرواتها، هذه اذا كانت في اطماع دنيويه. وهناك اطماع روحيه شيطانيه تحدى الله سبحانه وتعالى الشيطان ونزل مع سيدنا آدم، والخير وصراع الخير والشر من هذاك اليوم. وأصفهان وما أدراك ما أصفهان. إذا الخميني قطعة السيخ يقول جد الرسول وهو من أحفاد أصباط الرسول، يعني هذه قمة في الكارثة. لكن هذه الكارثة إحنا لازم كشعوب نفقه، وهذا الثقل على المثقفين المتعلمين من العرب انهم يفقهون الشعوب المغيبه. يعني يجيك واحد مغيب يقول لك دوله اسلاميه ايران ليش اعاديه؟ يخرب بيتك، يخرب بيتك. ناس قاعد تهتك عرض الرسول ليل ونهار، يعني مي قاعد تهتك عرض امك المحترمه اللي جنبك ولا اختك؟ عرض الرسول. انت مستوعب عرض الرسول ايش؟ يعني جزء انك تؤمن بالرساله الاسلاميه، تؤمن برساله محمد. يعني انت مؤمن بالله، خلص معناها انت مؤمن بالرساله المحمديه. فهو عادي، عنده عادي في المعادي، ما عنده مشكلة. فلذلك أنا يوم اللي أسمع الأخوان يتناقشون على الجزائر، جارة ابتليتوا فيها يا أهل المغرب، الله يكون في عونكم، زي ما احنا ابتلينا بهالمجوس هذول الأنجاس. والنجاسة نقيض الطهارة، فلذلك وجد الوضوء 5 مرات في اليوم، فلذلك يجب تنظيف الأمة العربية ل5 مرات كل يوم. السلام عليكم. هذول عليكم السلام. ميوت لو سمحت. يا الأخت انتظر دورك اتكلم الأخت، انتظر دورك لو سمحت. تفضل أخت جليلة. نعم. وعندك بتار واخوان المغاربه واخوان السعوديين متواجدين معنا، موجه لهم الكلام طبعا بمنأى عن مع الاخوه المهاترين والمغيبين. هم لو يستحون ما يطلعون ولا يقبلون فيلم زي كذا يدعمونه. وانا سمعت على ما اعتقد بتار كمان في هذا الخائن اللي اسمه ساعد الجبري او خالد الجبري، هو كمان من ضمن الداعمين لهذا الشيء. وكل هذه اسهم موجهه لولي امر. يعني نركز على كلمه انه لازم الوطن العربي يكون في رجل صالح، علشان هم ما يطلع هذا الرجل. وطلع هو، خلاص هو موجود على الساحه وكلنا داعمين كشعوب عربيه واعيه ومثقفه ومتعلمه وعندها بعد نظر. وحتى الشعوب الاسلاميه الغير ناطقه بالعربيه هذه قبله المسلمين، فلذلك يقومون باشد انواع تشويه السمعه والاساءه لهذا الرجل الزعيم قائد الامه القادم ان شاء الله. وهو حاليا يقودها وهو عارف لهم وفاهم لهم، واحنا ما خفي اعظم للاسف الشديد. يعني هذا هو، يعني ما هم نايمين الاستخبارات من المغرب الى المملكه، الى الاردن، الى الخليج العربي، الى مصر، لا ما هم نايمين، عارفين وش قاعد يصير. هذا ما خفي اعظم. فلذلك هذه حبيت مداخلتي اني اقولها، واشكر الاخوان المغاربه كثير، واشكرك اخوي بتار. شكرا. بثك اختي، يا مرحبا فيك. طيب اخوي غاث تفضل. غاث طيب تفضل يا بدرو. سلام. عليكم السلام. من وين؟ الإخوة. أهلا وسهلا. من وين؟ من الجزائر أخي. تفضل. أنت من السعودية؟ اللهم لك الحمد والشكر، من المملكة العربية السعودية العظمى. تفضل يا الناس. أهلا وسهلا. أنا لا طلعت باش نتكلم مع الأخت اللي نزلت أخي. إيش تختلف معها فيها؟ لا نختلف باسكو راهي تهضر على الجزائر أخي. وش عندها المملكة السعودية مع الجزائر؟ ليش أنت ما تتابع الإعلام؟ لا أنا نتابع الإعلام. طيب أنت ما تتابع أن الجزائر يسقطون على المملكة العربية السعودية وإعلامها يسقط على المملكة العربية السعودية؟ لا أخي. كيف لا؟ لا أخي احنا جامي صورة خادم الحرمين الشريفين في ملعب جزائري وكتبوا جنبه كلام مسيء.
انت تهدر لي اخي على 1000 شخص، على 2000 شخص، على شخصين مو ألف. لماذا الإعلام الجزائري؟ على دقيقة يا أخوي، الجزائريين كلهم اخي. دقيقة أستاذي، دقيقة بس خليني أوضح لك سؤالي. الجزائر اخي، لا نوضح لك حاجه. الجزائر اسمع، الجزائر هنا الحاجه الاولى هنا مسلمين، فهمت؟ أيوه هنا سنيين. حاجه الثانيه، حاجه الثالثه، ما اسمع، مكه والمدينه ما كاش جزائري ما يحبش يموت فيهم. عندك إزعاج أخوي، روح مكان ما فيه إزعاج أطفال عشان البث. روح مكان ما فيه إزعاج أطفال. غيث أنت موجود ولا؟ اسمع تفضل. يعني سامحني، قلت لك اي جزائري تقول له وين تحب تموت يقول لك في مكه ولا في المدينه اخي، فهمت؟ طيب ممكن بس تسمعني لاخر كلام اقوله لك. معليش انا نسمع بك. ممتاز. بتر هذا اسمه. طيب النقطه الاولى، عندما أجد في البثوث بالإسقاط على المملكة العربية السعودية، عندما أجد عندكم يتم تصوير إساءة إلى المملكة العربية السعودية بالأكاذيب، عندما أجد أن الجزائريين يرفعون صور لولاة أمري ويكتبون جنبها عبارة مسيئة، عندما أجد في التيك توك وفي الإعلام الجزائري يسقطون على الدول العربية وينعتونها بالكيان، هل تتوقع ما لي حق الرد؟ عندك حق الرد بصح. اش كنت عندك حاجه زعما تثبت باللي جزائريين هم 100%؟ انا قلت لك لويزة حنون جزائريه. نعم جزائريه 200%. طيب اسقطت. طيب خلي لويزة حنون، هذا واحد. الصوره اللي رفعت في ملعبكم قلت لي بعدد الالاف، هذا اعتراف منك. طيب البثوث اللي موجوده في الاعلام وناس نعرفهم انهم جزائريين او موجوده حتى في التيك توك هنا معروفين انهم جزائريين وموقعهم الجزائر، ليش ما في جزائريين مثلا رسمي او اعلام رسمي جزائري انكر الاسقاطات هذه؟ انا ما نكرت اخي. لا انا اتكلم اعلامي، انت مواطن، انت اعلامي. اسمع، انا مواطن جزائري امازيغي اخي مسلم. يا أخي أهلا وسهلا بإخواني العرب والأمازيغ والشرفاء. أنا سؤالي واضح، أنا أقول سؤالي لماذا الشرفاء من الجزائر سواء إعلام سواء مواطنين لا ينكرون الأكاذيب التي تخرج من الجزائر؟ لماذا نجد أن الجزائر تصدر الأكاذيب على الدول الأخرى؟ يا اخي انت لقيت واحد خرج هكا من الجزائر مرسم ما قلت لك واحد، انا قلت لك لويزة حنون. واحد لويزة حنون رئيسة حزب. اسمع، واحد مرسم بيئة من البيئة جسب السعودية ولا سمعت؟ انت ما انت معي يا اخوي، انت ما انت معي صراحة. انا قلت لك لويزة حنون أليس حزب رئيسة حزب؟ لا اسمع، ما على باليش انا ويزا حنون لا رئيسة حزب ولا الاخر. انا نشوف باللي انتم راكم تعموا الجزائريين كلهم اخي، فهمت؟ هل انت سمعت لنا نتكلم عن شيء يخص الجزائر وهو غير صحيح؟ نعم اخي نعم. سمعت ايش هو؟ سمعت الطفلة اللي طلعتها ذوك الطفلة اللي طلعتها تاج راس عبد المجيد تبون. تاج راس وش معنى هذه تاج راس عبد المجيد؟ يعني سيدة عبد المجيد تبون. السيدة تاعو؟ اي لا نقدر نقول لك سيدة الاخر تاعك. لا ما تقدر. تدري ليش؟ لاني انا اذا اتكلم عن المملكة العربية السعودية دولة لها سيادة، انتم بدون سيادة. هنا بدون سيادة كيف؟ على مع بدون سيادة، فهمني. بدون سيادة لا تملكون القرارات في وزاراتكم، الأوامر تأخذونها من السفارة الفرنسية. لا خليني أخلص. أنت سألتني أبغى لو سمحت خليني أخلص لأن هذا الكلام يؤلمك. خليني أخلص لو سمحت، لا تقاطعني. أنت سألتني ولازم أنا أرد عليك. أنتم لحظة خل أنتم لحظة اسمع تحت بعدين أطلب قسط. أوكي، أول شيء الجزائر لا تملك السيادة على دولتها، تعيين الوزراء عن طريق السفارة الفرنسية في الجزائر. أنتم لا
تستطيعون أنكم تتحكمون في الجيش. الاقتصاد الجزائري من يتحكم فيه السيادة الفرنسية. الأجواء الجزائرية اللي يتحكم فيها الملاحة الفرنسية. الثروات الصحراوية اللي يتحكم فيها فرنسا. أي سيادة تتكلم عنها، ولكن نحن غير. المملكة العربية السعودية العظمى لا يستطيع أحد من أي دولة في العالم أو رئيس دولة، حتى أمريكا عندما طالبت رفع إنتاج البترول، خادم الحرمين الشريفين نزل إنتاج البترول. أنتم تستطيعون أن تواجهون ماكرو بهذا الكلام؟ أنتم تستطيعون أن تستفيدون من البترول والغاز والثروات الصحراوية التي هتكت بها الفرنسيين أعراض الجزائريين؟ أنت كجزائري هل تستطيع إغلاق بيت دعارة مدعوم من دولتك رسمي داخل الجزائر؟ لا تستطيع. فأنت مالك سيادة. صح لسان. صح الدين. حمزة بتار الجزائر يا بتار. السلام عليكم. سيادة. عليكم السلام. من وين يا حمزة؟ عليكم السلام. من المغرب. تحياتي لكم كاملين. كنت حاب ندير تدخل ثواني بس خلينا نسمع مداخلة فارس ونجيك. جاني شغل على انا كلمة واروح. تحياتي لكم. انا جد سعيد بتحقق كلمة او مقولة راحل الحسن الثاني رحمه الله في اعلام العالم مع من حشرنا الله في الجوار. وتحياتي لكم كاملين والآل الخليج بصفة عامة. أهلا وسهلا أخوي. حياكم الله. أهلا وسهلا. غير الجزائر كمل يا أخوي فارس. الجزائر يا الربع لا تملك سيادة. الجزائر تملك زيادة في الغباء، زيادة في الدعارة، زيادة في الفساد، زيادة في آكلي لحوم الحمير، زيادة في كل ما هو مفسد وفاسد في هذه الحياة. هذا طيب نقول لك الملعب مليان فيه يمكن 20,000 متفرج وتقول لي 1000 واحد. طيب وين حكومتك؟ ليش ما ألغت المباراة هذه ونزلت الصور؟ لا تلغي المباراة. يخرجون يعتذرون اعتذار رسمي. يخرج الإعلام الجزائري يعتذر عما صدر منه. لا، أنا وجدت الإعلاميين الجزائريين يؤيدون، يقول لك يا أخي هذا يمثل نفسه. طيب أنا بتار أمثل نفسي وأتكلم على حقائق على الجزائر، ليش تزعلون؟ ولا يحق لكم أنتم ولا يحق لغيركم؟ لا، أنا هنا أربيك، أنا هنا أعريك، أنا هنا أخلي العالم كله يعيد مقولة الملك الحسن الثاني. هو طلب أن العالم يعلمون من جارهم. حنا الآن نوصل الصوت. أنا لست مغربي، ولكن الحق أقوله، ونعم بأهل المغرب. تعلموا من التربية، ربوا أبنائكم. إذا أنتم ما تعرفون ارسلوا الجزائريين الحثالة 45 مليون جزائري، ارسلوهم إلى المغرب يتعلمون التربية. خلوا إخواننا المغاربة يعلمونهم التربية، لأنكم أنتم بلا تربية. الجزائريين لا يعرفون حتى معنى تربية. لا يوجد لديهم غيرة على بناتهم، لا يوجد لديهم غيرة حتى على مقدساتهم، على رموزهم، على شرفهم، لا يوجد. الجزائري بلا كرامة. الجزائري للأسف لم أجد جزائري على مر التاريخ يوجد عنده شرف. يعني أنا أقول الحقائق ويقول لك بتار أنت تسقط على الجزائر. وين أسقط؟ أنت لو عندك شرف كان حررت نفسك. الآن حرر نفسك من اتفاقية فيان، حرر نفسك من القدم الفرنسية. يا أخي لديكم ثروات لو تتوزع على شمال أفريقيا أغنتها، ولكن ما عندك استطاعة ولا عندك الشرف. ويقولون ليش الخليجيين يسقطون على يا أخي أنا ما أسقطت، أنت طرقت الباب الخليجي وجاك الجواب. يا أخي من طرق الباب يجيه الجواب، وأنا أتكلم بالحقائق. هل يوجد جزائري شريف؟ روح اثبت للعالم أنك شريف. شوف أخواننا المغاربة يطالبون بالصحراء المغربية ويقول لك اللي فيكم رجال جزائري ولا بوليزاريو يجي.